أحيي باسمكم جميعا وبكل صفاتي الوطنية والعربية والقومية فخامة الرئيس المجاهد والمناضل قيس سعيد رئيس الجمهورية التونسية الشقيقة على هذه المواقف. نظف تونس من الاخوانجيه ومن الغنوشي ومن الفنوشي ومن الارهاب ومن الكلاب. حتى الفقاعات اللي تشوفوا فيهم راهم يحاربوا فيه الان، هذول متاعين فرنسا، بقايا عصور محاربة الدين الاسلامي في تونس العربيه، تونس عقبه بن نافع، تونس القيروان، تونس الزيتونه، جامعه الزيتونه العريقه، تونس الاسلام، تونس الجهاد، تونس الدغباجي، تونس الجنوب الابي الزاخر بالتراث اللي حاول يلوث مفشك المفشوكي. حاشا اخوتنا المرازيق، المرازيق منهم العملاق شاعر الغضب العربي علي الاسود المرزوقي، عمنا علي الاسود المرزوقي رحمه الله وغفر له واسكنه فسيح الجنان وجنة الرضوان. مش هذا اللي مسمي روحه منصف المرزوقي، حاشا المرازيق منك، هذا مفشك المفشوكي وزيادة عليه. وين توا؟ في مزبلة التاريخ. كل مرة تجي واحدة من بتاعت الدعارة، ذولا إذاعات الدعارة، يديروا معاها لقاء، عيونها زي الجيران اللي عفس عليها ندروهم في الرمل. اللعنات ستلحقهم، العملاء والخونة في الوطن العربي، في المنطقة الجربية، في ليبيا، في تونس، في مكان، إلى يوم القيامة، إلى يوم القيامة. فاحنا.